السلام عليكم محبي قناة تربية الحسون والكناري مع محمد حريول. كالعادة إذا كانت أول زيارة القناة المرجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد ومفيد إن شاء الله. وإن أعجبكم الفيديو المرجو الضغط على زر الإعجاب لكي يصل للكثير من المتتبعين ولكي يستفيدوا من الفيديو، لأن فيديو اليوم هو فيديو مهم. وقبل أن أبدأ سوف أترك لكم الانستغرام الخاص بي هنا وصفحتي الخاصة بتربية الطيور لكي تضعوا هناك أسئلتكم، وإن شاء الله سوف أجيب عنها، وسوف أضع لكم روابط في صندوق الوصف، فادخلوا واطرحوا أسئلتكم وإن شاء الله سوف أجيب عنها. فيديو اليوم هو فيديو مهم، سوف أتكلم فيه عن حشرة الفاش اللعينة وكيف تنتشر في غرفة الطيور، والأعراض التي تدل على وجودها ومشاكلها وكيفية الوقاية منها والقضاء عليها نهائيا. ابقوا معنا في الفيديو وتابعوا معنا الفيديو وشكرا لكم. أولا، حشرة الفاش. تعيش حشرة الفاش في الأماكن التي فيها قلة النظافة، وتتكاثر كذلك فيها بسرعة، وتتغذى على دم الطائر عن طريق امتصاصه. وهي تحب الأماكن المظلمة وتخرج في الليل لأن أشعة الشمس تزعجها كثيرا، لهذا لن تراها في النهار، فهي تنشط وتتكاثر في فصل الصيف. ثانيا، كيف تنتشر حشرة الفاش؟ يمكن أن تنتشر حشرة الفاش من طيور مصابة بالفاش إلى طيور أخرى. مثلا تشتري طائر مصاب فيه فاش فينتقل من ذلك الطائر إلى طيورك. وقلة استحمام الطيور كذلك سبب من أسباب انتشار الفاش. كذلك قلة النظافة هي سبب من أسباب انتشار الفاش، لأنها تتكاثر عن طريق البراز فتنتشر في غرفة الطيور. ثالثا، الأعراض التي تدل على وجود الفاش. بالنسبة للأعراض، ترى الطيور دائما تقوم بحك جسمها بمنقارها وأظافرها، كما إذا أردت أن تتأكد من وجودها فهي تنشط كما قلت في الليل، تظهر في الأعشاش وفي جوانب الأقفاص. رابعا، المشاكل التي يسببها الفاش، فهو بالدرجة الأولى يسبب فقر الدم والتسيف، لأنه يتغذى على دم الطائر، كما ينقل الأمراض كما قلت لكم في الفيديو السابق كالسالمونيلا والكوكسيديا والجدري وأمراض أخرى. ويسبب كذلك إزعاج للطائر أثناء النوم وهجر الأنثى للعش، مما يؤدي إلى موت الفراخ. ويتلف ريش الطائر لأنه يعيش فيه، ولا قدر الله إن لم يتم القضاء عليه يؤدي إلى موت الطيور. خامسا، كيفية الوقاية منه وإبادته نهائيا. يجب وضع حوض الاستحمام للطيور على الأقل مرتين بالأسبوع، به خل التفاح والحلبة، نتركها في الماء لمدة يومين ثم نقدمها للطيور لتستحم به، والباقي نرش به جدران والأقفاص، لكن لا تقضي على الفاش نهائيا وإنما تقلل منه. لهذا سوف أعطيكم طريقة للقضاء عليه، وهو استعمال منتوجين. الأول اسمه فرونت لاين الخاص بالقطط. كيفية استعماله هو وضع قطرة في رقبة الطائر ونعاود الكرة بعد أسبوع إلى 10 أيام حتى تموت البيوض حديثة الفقس. أما المنتوج الثاني هو الإيفوميك خاص بالأبقار، كذلك نضع قطرة في رقبة الطائر ونعيد الكرة من أسبوع إلى 10 أيام حتى تموت كذلك البيوض حديثة الفقس، وتدوم مدة 6 أشهر هذه العملية، ونقوم بإعادتها مرة أخرى. نقطة مهمة إخواني قبل أن أنسى، يجب عدم استخدام هذين الدوائين في فترة التزاوج، لأنهم يقللان من نسبة الخصوبة عند الطيور. نعطيه قبل فترة التزاوج بشهرين. وفي الأخير أتمنى أن أكون قد كفيت ووفيت وأعطيتكم من المعلومات ما يكفي،
واستفدتم من فيديو اليوم وكيفية القضاء وتعرفتم على ما هو الفاش وكيفية القضاء على الفاش. وفي فيديو آخر إن شاء الله، وكالعادة كان معكم أخوكم محمد حريولي من قناة تربية الحسون والقناة مع محمد حريولي، وشكرا لكم.